أبنيتم كفردين الآن ماذا تدرس؟ دي هنلاقي عليها بالذات عبد الله ونشوف شغالين كده. جميل. هنا المذكر هتعمله مؤنث والمؤنث هتعمله مذكر. إذا كانت الجملة مؤنثة هتعملها مذكرة، إذا كانت الجملة مذكرة هتعملها مؤنث. ولو كانت فعل في الحالة المطلق هتعمله حالة استقبال، إذا كان في حالة الاستقبال هتعمله بحيث إن إحنا نتدرب على الحالة المطلق وهتتدرب على حالة الاستقبال وهتتدرب على المذكر وهتتدرب على المؤنث. دي حالة. هنا هنتدرب على الإضافة والضمائر الملكية. هنا الأسئلة اللي خدناها دي اللي هو تعديل الخطأ. بقى أنا شغلتها محاضرتين اللي فاتوا بعض هنا العربي بقى إيمان إحنا جايين عشان نتعلم صح؟ ومش هنتعلم غير لما نتدرب عليها. انت فاكرها انها صعبه؟ على فكره مش صعبه، التدريب مش صعب. التدريب الحاجه دي مش صعبه. التدريب عشان نغلط. احنا عاملين التدريب ده ليه؟ لا ماشي، انا بقول لك عشان نغلط. لو غلطت مش هتعلمني. لو انت غلطت مش هتعلمني، وانا كمان نفس الكلام. لو ما غلطتش مش هتعلم. ما كده انا غلطت صح ولا لا؟ بس الغلط وارد في اي مكان. لو ما غلطتش، لو واحد ما غلطش مش هيتعلم. بس انا اهم حاجه عندي بالنسبه لي ان احنا ازاي قدره التدريب على حاجه معينه. جميل. لكن دي بقى جميل. مش لازم تجاوب دلوقتي، احنا هنجاوب مع بعض. اكتبوا الاول ما تكتبوش، نشتغل مع بعض. هو امتحان؟ لا والله شغال اللي خلص الثالث يقول طيب خلصتي؟ خلصت. يلا نبدا من على اليمين. يلا عزيز. أول جملة حواليك على نفس خطوط بسنة هنا. خدي بالك من الجملة كلها. ممكن الجملة يكون فيها أكثر من خطأ عشان تكون عندك علم. بس يلا حواليك على خطوط بسنة هنا. عنده هو بفهم الافعال اللي بتغير صوره شكل الفعل. وعلى فكره مش فعل من الاسماء اللي الجمله بتيجي معاها اللي بتغير صوره الفعل من عالم. ايوه هو اللي بتيجي على طريقه بسند وبياض. وفي كام كلمه ثانيه احنا بنجيبهم زي ما بنجيب كل مره حاجه. نحاول نجيب كل مره حاجه كده.
ممكن بالبرلين ساماري أو هي المفرد. ماشي. ممكن نقول بقى هي عشان الكلية اسم مذكر. تمام. تبقى لها همراء. همراء. طب همراء يبقى ده الغرض. ايه؟ ماشي. ما هو قلت ممكن يكون فيها أكثر من خطأ. ماشي. ما أنا عملت الخطأين. أنا قلت الجملة فيها أكثر من خطأ. يبقى همراء خالد. خلاص كده. يبقى إذا خالد مؤمن مذكر يبين الثاني. إذا هنستخدم معاها إيه؟ مذكر. يلا مصطفى. أنا؟ أيوه. قلت خالد في المدينة المصر من يوم واضح. هذه الكلية تقع في مدينة مصر. إيه؟ لا هذه اللي هو الجيل. أما جيل. ماشي. أنا غير. ماشي. هتبقى ايه هنا علشان مفيش وراها اي حروف اضافه. ماشي. مش هتتغير. ايه قاعده مدينه نصر. مين سؤالك اللي انت عايز تساليه مدينه نصر مين؟ تمام. هنا ده جمع مجرور هو مش متعلق بالكليه. جمع وغير مجرور. يبقى هذه الكليه في مدينه نصر. عايز تسال السؤال بتاع المره اللي فاتت. خلاص. اللي هو ايه يعني؟ اللي هو إذا كان يه هنا تتحول لنص صح ولا مش هتتحول؟ عشان في حرف عامل هنا. طب انا كنت ممكن افهم مثلا ان كليتهم وكنت لا كلياتهم مثلا لا كليتهم نص خالص. ما في حرف اضافه لازم تكون في ممكن افهمها كده مثلا. لا هو هتفهمها انت كده لما تكون كده كلياتهم يعني نص خالص. لا انا عملت على فكره عملت غلط ايه؟ عملت كده عملت اسكا خالص حطيت حرف عام. أوسكار خالص. أيوه في يبقى صححت كده على الكليات تقول كلياتهم مثلا. حتى لو مش صححتها أوسكار أصلها فوق. ما انا فاهم انا دي حاجة وقارن تتحول إلى فين؟ لأن ده كله تركيب معاد ببعض في كليات. خلاص كده. إنما هنا هذه كلية بس هو تركيب لوحده. تمام كده؟ يلا يا عم مصطفى. لا أنا قلت المرة اللي فاتت يعني أنت بتحاول. يلا مين نص كيسار خالص يا أخي هنا. ركز كويس. اقرا الجملة مرة واثنين. ايه؟ أنا أذهب إلى الكلية مع صديقي. أكيد يفكري حلي عشان ممكن يجي عليك الدور في أي وقت في أي وقت. إيه؟ مريم؟ تمام. لو هو مذكر هتبقى جعفر. لو هي مؤنثة هتبقى تمام. تمام. همبرجر وطاهي بس جاكي لو دي مؤنث تبقى جاكي. ماشي. ولو مذكر تمام. هدير اتفضلي. ميري خد طريقة تبقى ميرا. تمام. وبريه هتبقى برام. تمام. ثاني أظهر اثنين. أين تسكنين وأين تعيشين؟ طب هذه هي نعم. تاني كده قولي شوفي عايز تختار على ايه؟ أنا بقول إنها مؤنث تبقى أب. لا ما هو أب ممكن تستخدم المذكر والمؤنث. لو عملتها لو مؤنثة بيدي هيبر. طب مش هتطلع كده لأنه لا بتكلم ده سؤال. دي أسئلة مخرج أسئلة جاوب. فين؟ لا ايش فين؟
تمام. محمد أبي तुम क्या पढ़ते हो को أبي तुम क्या पढ़ते हो حالا مثلا هنا ما أنا بدرس دلوقتي دلوقتي أرجو مي أرجو ما أرجو طبعا بسرعة تمام يلا تمام क्या अहमद आपका घर आज़ाद है هل أحمد يأتي إلى منزلك؟ الإجابة هتبقى إزاي؟ تمام قولوا بالوزن رهيب ده أنت هتجاوب رهيب مش قصة معي أحمد